هاي المعتوق واحنا نحكيو على هذه الأمراض السارية، ومنها تحديدا المثال اللي نحكيو عليه اليوم هو السيدا. شنو يحكي القانون فيما يتعلق بنقل هذا المرض؟ نحكيو على مرض نقص المناعة المكتسبة. القانون ايش يقول حمزة؟ لهنا فما برشا إجراءات تتخذ للشخص اللي يسعى إلى نشر مرض السيدا مثلا. لهنا في الفصل 11 يقول يمكن إصدار قرار الاستشفاء الوجوبي لغرض العزل ضد الأشخاص المصابين بأحد الأمراض المنصوص عليها بالمرفق بهذا القانون، وذلك في الحالات التالية. شنو إذا رفضوا مباشرة أو متابعة العلاج المحدد لهم رغم إلزامهم بذلك مع إثباته مثل ما هو منصوص عليه بالفصل 9، وإلا إذا سعوا عمدا كما القضية متاع الحال من خلال سلوكهم إلى انتقال المرض إلى أشخاص آخرين. لهنا هذا في خصوص الإجراءات اللي تتخذ للناس اللي تسعى، لكن فما زاد عقوبات. فما عقوبات إذا مشاو في إطار أنهم ينشروا المرض قصدا. إذا ثبت السعي عمدا لنشر المرض نشوفوا العقوبات ايش تقول. فما يعاقب كل من ثبت ارتكابه للأفعال المنصوص عليها بالفقرة 2 من فصل 11 من هذا القانون بالسجن لمدة تتراوح بين عام و3 سنوات. لكن إذا وصلت الأمور إلى الوفاة فإنه حمزة ينجموا يشوفوا فصول، بعض الفصول في المجلة الجزائية اللي فيها العقوبات أكبر بكثير من عام و3 سنوات. واضح. وإحنا نحكيه على هذا لأنه هذه الأمراض المنقولة هي أمراض خطيرة، كما مثلا نحكيه على السيدا، وإذا كان فما نية متاع نشرها فإنه الخطر يكون مضاعف. لو كان تعطينا فكرة على اليوم أرقام انتشار السيدا في تونس، شنو أحوالها هي؟ هي الأرقام كبيرة شوية حمزة، أنا باش ناخذ شوية. اليوم وصلنا إلى 7086 حالة إصابة بالسيدا، رغم أنه الأرقام الرسمية ما فماش، لكن حاولنا من خلال بعض الجمعيات اللي تعنى بالمرض هذا أن ناخذ بعض المعلومات. فما 7086 حالة إصابة بالسيدا. تونس تسجل سنويا أكثر من 400 إصابة حمزة بالمرض هذا خلال السنوات الأربعة الأخيرة. لكن باش نشوف مع بعضنا حمزة الكورب، لو تعرف التطور من 2010 إلى اليوم كيفاش. اليوم في 2018 مثلا، 2018 فما 2700 حالة. بعدها في 2020 نوصلوا ل 4500 حالة، تقريبا الضعف. 2022 نوصلوا ل 5400 مصاب، وصولا إلى 2024 اللي نلقاو 7086 مصاب. يعني الأرقام حمزة قاعدة تمشي وتطلع. وهذا يهزنا إلى جانب آخر، أنه فرضية اللي نحكيو عليها متاع أنه فما شكون يمرض في الناس عنوة ماهيش خيال علمي، إنما فما قضايا مشهورة موجودة في هذا الموضوع. فما قضايا مشهورة حمزة وتعرفت وتحكي عليها برشا الناس معنا ساعات عمدا لنشر المرض. كما مثلا في إيطاليا نلقاو قضية اللي تحكم ب 24 عام بعد ما قام بنقل العدوى ل 30 امرأة. المرض اللي نحكيو عليه هو نقص المناعة المكتسبة الإيدز. كما زاد نحكيو حمزة على قضية أخرى مشهورة، هي قضية الممرضات البلغاريات اللي تحكم عليهم بالأعدام، اللي قاموا تقريبا بنشر المرض ل 400 طفل في ليبيا وماتوا منهم تقريبا 52. هذيك القضية الشهيرة اللي معروفة قضية الممرضات البلغاريات. شكرا جزيلا نايم المعتوق. يبقى توا الإثبات هل اللي احنا فيه في قضية الحال كان عنوة نشر هذا المرض، وإلا جاء في إطار الصدفة أو العلاقات المعتادة، وهل فما مرض انتقل إلى ناس أخرين بخلاف المريض وإلا لا.